مرحبا بكم نشركم في فيديو جديد ولعبة جديدة. واليوم بنلعبوا لعبة اسمها روبلوكس. للي ما يعرفش روبلوكس هي لعبة فيها برشا مودات، برشا حاجات، لعبة مزيانة على الاخر. واليوم بنلعبوا مود اسمه بيتزا فاكتوري كيكر. كما تشوفوا فيه هذه الفكرة متاعو انك تبني بيتزارية وتحسن فيها وتعمل فيها برشا حاجات. ما نحبش نطول عليكم، تو ندخلوا نلعبوا باش نقص شوية منه بس ما تقعدوش تستنوا. توا تستنوا حتى تو نبدأ مع بعضنا. به نلعبوا اوريجينال، هي عنده فيها حاجة جديدة. خلينا نلعبوا اوريجينال بلاي. جابي دقيقة برك هذه كما تشوفوا دي بس دقيقة سبيه لعبة جابي دقيقة صار بنيت هذه. تو كما تشوفوا تبدأ البيتزا تتبني. ربي سامحوني يا ربي يا اخي شبيه هذي في قبرك به سيري قل في قبرك بنش اللعبة شبيها جويستيك وهاي بيلعب معي 9. إلا معي هي القناة متاعنا و9 هو عمي حاجة معقولة. بكيما تشوف هني البيتزا قاعدين ياخذوا فيها الوحدة ب50، باستو الوحدة ب200 به توا لمينا 200 باش نمشيو نبنيو باسكوتر بيتزا بستالي دورة ظهري. ميم 50 أيوة اللي الدورة عادش مربع. نقعدوا نلمو به تو 350 بيتزا واحدة نقعد نستنيوها ونزيدو طماطم وتولي ريستوران كبير وواحد به 400. نزيدو طماطم صوص طماط بعد نزيدو زبن لازمنا 650. خلي احنا توا هذاك يتلم. كما احنا نشوفوا في هذه خلي البيتزا تلم بعد نلموها. بسم الله الرحمن الرحيم. زي مثلا نقول احنا ريستوران هي اغزو كيفاش كما تشوف قاعدين يخدموا فيه. كما تشوفوا احنا ان شاء الله البيتزارية تشتري هكا متاعنا نجم نسميو البيتزارية متاعنا. البيتزا زيادة نختارو بيتزات نشريو برشا زيت نستحقوها. كاين متاعنا هكا خاطي وعندنا توا 50. ذوك ما كما تشوفوا لهني فما الازرق دياموند نجم نقولوا هذيك كي واحدين يجيو يشيو من عندنا يعطيونا 5 بس يوليو يعطيونا اكثر لازم نوليو VIP لازم فلوس بالحق معناتها ما نجموش. به لازمنا 3 بيتزات دقيقة ياخد واحدة 150
وليت الوحدة 150. باهي نزيدو توا تشيز الزبن تولي ب200. ظهرلي تولي ب200 دقيقة. نقولك 150 تستوي 200. دقيقة هاو ما عادش نجم نبنيو حاجة أخرى يا أخي. 200 نورمالمون أكثر حاجة. 200 توا وليت 200 من 500 ولينا 700 باش نبنيو فرونت وولز اللي هي شبنينا هكا كي الدخلة. لهنا نبنيو أرضية. باهي توا لازمنا نلمو نحطو لهنا دويول ولا ليلي. معنديش فلوس لازمنا نلمو فلوس. نجم زيدا نحطو سيف شكون يخدم عندنا. لمنا البيتزا وواحد بس حديد. هي شنعمل توا نجم نجيونا الناس. كما تشوفوا لهنا السيف هذايا ظهرلي ولا نوافذ ولا مراس. باهي فمسكون زينة يقول نسي لهني ونزع البيتزا وبعد نعطيو هيل لازم ننزو عليه يعطينا 5. نقعدو نلمو حتى من نلمو 50 أقل حاجة. بس نسيو حاجة ونزيدوها البيتزا متاعنا ولينا 850. نحب نلم 1000. تعال وزيد نزو نسربيو معناتها نسيو للديار ونعطيو ديسني. نمشو لي ساعتين تشيز بيتزا. كيف الزوز يحبوا بيتزا ديما تشيز بيتزا. تو نجم نعمل بيتزا كي يبداو عندنا مكونات اخرين. هذاك علاش لازم نمشيو لوكال غروسري معناتها نمشيو ونعدو حاجات. علاش يكون عندنا 5. هذاك علاش خلي بعد كي ندورو ان شاء الله الحلقة هي تو عامل 8 دقايق بس نخليها 16 دقيقة. سبيه هذي هي اللي قلتها. ساعات نشيلو بوغ نقولو على بليتس. تا نجم نعمل السيف اللي هو اللي يخدمنا بيتزا. لازم يكون عنا 1250 كيف اخي ما نقعد واحدة نلم بيتزا تشيز بيتزا. هما قديش ياخذون بيتزا 55. تو نزو نمشي بيتزا تشيز بيتزا كيف تو ولا عنا 1250 وناخدو سيف يزم عنا واحنا نقعدو نسربين. بعد نجنا ليتا ذي 3500 هذيك تخلينا واحد يبدا يسربي واحنا ما نعمل شيء. احنا نقعدو نستنى في الفلوس حتى تتلم ونبني. لازمنا ناخد 3500. عندي توا 400
300 دولار تبدأ تزيد ب200 أو الحصر نعمل بسيسي كيسي. به توا بس نمشي. يا رب ليتا كيف فتحت زرتهم. عملنا كما احنا نقولوا من بيتزا سوب ذالي هذه وصلت شيء بعد نكتب واحد كما احنا نشوفوا هنا تسري حاجات الحام تسري برشا من هني. شوفوا أقل حاجة 50. نحاولوا نسيو كل شيء. به شو نسيو مشرومز. به احنا سبن نزيدوه بيبروني التشيكن بيبروني. تاو نسيو البيبروني اختاروا البيتزا متاعنا. به احنا دقيقة صافي عالي هذه فلوس بالحق. به تاعنا 1950 كاس هاك مكتوبة من فوق. يا ربي يسهل الحالة اللي فيها اللعبة. به بس اختاروا بيتزا جديدة ان شاء الله يكون عليها اقبال كبير. نمشيو انفين بيتزا ونجيب البيبروني فيها يجوز منه بيبروني. نسميه بيبي اللي هو زور معروف على الآخر وروني الانجليزي. نسميوها بيبروني بيتزا. بيبروني بيتزا بيبروني بيتزا ان شاء الله تكون نشريها. وتوا 3500 الثلاثة هذوما يبداو تلهيو بيهم. فما زيد ناس تشري تليفون امان منحبس قاعد تقعد توصل واحد الكل تضيع وقت. لازم نقولو شو لازم نعمل توا ب450 بعد انتنس. به شو اللي صار صار بينام أودور لازم نعملوها توا. لهني باش نحطو كريسي وكيكة فازيت. به نقعد نستني الفلوس. لازم تو نسيو حاجة من عند جوسيستي. شو نسيو لازم نسيو مشرومز اللي هو شو اسمه مشرومز نسيت اسمه. شامبينيون شو اسمه بالتونسي شامبينيون. الفتل الفقاع عايشك الفقاع كيما احنا نقولوا فقاع. نسيو فقاعات. وبه نازي ان شاء الله باش نسيو
هام أوليفز، كان برشا يحب الزيتون والبيتزا. تنصيغ طعنا 1600 يا بنتي من ميس يا حملتي. يقف كما تشوف لاني فما ديال هذوما في المستقبل. كي تشري انتي تليفون لازم تجيهم وتوصل لهم الميس متاعي، توصل لهم الميكلة زي متاعي 2200 بيه. فما كيسة بيه عندنا بيتزا فيها البيبروني والمشروم، نسميوها روني ماس. روني ولا لي بيبي ماس، بيبي ماس بيتزا، بيبي ماس بيتزا. نشوفو بيبي ماس قال بي ان بيتزا معناتها بي ان بيتزا. هكا بي ان بيتزا حتى طويلة ستول بسنانا جديدة ب3600. بس عم فلوس نحطو طويلة اللي ياكل يجي يقعد يعني ياكل على روحو. نعمل فيها نجينا اللعبة لا نعمل منها برشا حلقات ان شاء الله. باهي نخليكم توا لهني ان شاء الله الفيديو عجبكم. توا ملي كنا طرف معناتها كما تشوفوا كنا واحد صغير، بعد وصلنا المرحلة دي حطينا تواول عملنا زيادة لونتري باش نحطو لهني ان شاء الله تواول الحلقة الجاية نبنيو برشا حاجات. توا نقولكم باي باي ان شاء الله الحلقة